عليكم، معكم مدام العراقيت، منكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. قررت نديكم واحد سيري دو فيديو غولاتيف لياش لهادشي ديال لونتربرونيا. وسبق لي الناس اللي كيعرفوني واللي ديجا ابوني ليلي بانني دير دي فيديو اللي في هذا لو تيم دي اونتربروندر 1 او 2 اي 3 فيهم بزاف ديال انفورماسيون كوم ميم كتعند واحد النسبه مشاهده بالنسبه لي مهمه. اذا كنوجهكم ليلو واذا كنتو انتريسي تلقاو فيه معلومات كثيره ما نكرهش بانكم ديروا لي دي كومونتير اي تو وانا ام اوبن بور لي جون لي جاو اول نوبات ou la vidéo d'Ali comme par hasard, ou là ils étaient recommandés par quelqu'un, vous allez trouver une panoplie d'informations sur les vidéos que je présente aujourd'hui. By the way, بغيت نشكر المتتبعين ديالي على الثقة ديالكم وأنني جو مابخوش دي 2K grâce à vous parce que vous avez cru en moi, vous m'avez donné de l'énergie, ou si aujourd'hui vous voyez le retour, c'est grâce à vous. Merci. Alors, غادي نهضروا على كيفاش كنا دائما ولي ستاتيو اللي عندنا في لا سوسيتي. لو كران ستاتيو اللي هو معروف اللي هو اللي تربينا به سواء في ليكول ولا في الدار ولا فين ما مشيتي انك تيديروك تيبريباريوك على تكون على انك تكون ان امبلوي تو سامبلومون. سي اون على ليكول تعلموك تكون ان امبلويي باغ اكسلونس، لكن تي مع لا فامي اون تو بوس ا افوار ان ديبلوم بور ديكروشي ان امبلوا. توجور اون بارل دو ديبلوم بور ديكروشي ان امبلوا، كيفاش تكون موظف مزيان، كيفاش تكون، كيف ما تنقول ان امبلويي. دابا هنا ما تنركش على التيتخ ديالو كما كان ليشيل ديالو لي في لونتربريز، كنهضر على الانسان اللي كيخدم في واحد الشركه وانه واحد المؤسسه وانه تيتقاضى شهريه في اخر الشهر وعنده واحد التايمين بيان بريسي وعندو لا سي ان اس اس وعندو هادشي كله مهم. سي فري كو عندك لو كران افونتاج اوجوردي اللي عندك هي اون ستابيليتي فينانسيير. وقع الزلزال ولا وقع شنو ما كان، كانت المشكل ولا ما كانش، ما حدك خدام في الشركه ما عندك زيرو بروبليم، راه تو بيرسيفوار طون سالير على ليتر تمسي معاهم في الكونترا بالفصيله كتتوصل به، وعندك لي زافونتاج سوسيو، مي تي بوش با دو سا. D'accord ? Même si tu veux bouger ou tu grimpes, le plus tu grimpes, le plus tu gonfles ton salaire, le plus tu as les taxes que tu as coulées avec le salaire. Du coup, c'est un statut que tu as coulées avec le quel est un autre statut ? L'entrepreneuriat. Quel est لونتربرونور. كاين بزاف ناس كيقول لك انا ما عرفت عتخرجش ما عرفتش نكون اونتربرونور ولا نكون ان بيزنس مان ولا نكون ان امبلوي. ثلاثة د الحويجات قلت اونتربرونور بيزنس مان امبلوي. انا غا لو طون دو ديكورتيكي كلشي ونشوفو لي بيان في لي ميفي ديال كل اكتيفيتي وبالتالي اتس اب تو يو. انت تشوف راسك الوجهه اللي موالماك، ماشي حيت حبيتي غاتوجه، لا راه كنعطوك دي زيليمون D'accord ? Des éléments, les rats, tu sélectionnes finalement la race, radi, taxmlek, louija, l'ersep, inile, tmchefia. Très bien. Alors, quelles des personnes li khasoum, al-hasab, le profil dialogue, et deux hommes, le statut dialogue, employé, je suis entrepreneur, là-bas, je suis entrepreneur. خصو شويه يتعلم يتحاك في الشركه ياخذ واحد لاكتيفيتي تكون عنده واحد لاطاش بيان ديفيني عادي كله يخمم يدير اونتربرونور. كاين دي جون اللي تيقول لك انا ما نقدرش لو ترافاي دو بيرو جو سوي كالكان اللي كنبغي نخدم اوتونوم. دير اوتونوم كاين بزاف ديال تاهي ديال لي تيب ديال ترافاي اللي كنقولوا عليهم جو ترافاي دو فاسون اوتونوم. كيمكن لنا ناخذ مثلا باغ اكزومبل لا بيرسون كي ترافاي اوتونوم، ناخذ ان انفورماتيسيان. انا انفورماتيسيان كيمكن لي نخدم لراسي، تندير دي سيت، تندير دي بروغراماسيون، تندير بزاف ديال الحوايج، دي بلاتفورم لي سوسيتي، مي تنكون ليبر تناخذ لا كوميسيون ديالي، تنشوف تعطوني ديك المارشي كنخدم عليه. كيمكن لي نخدم في الجردة، في البحر، بالشورت، في الطريق، كون انني يمكن لي المهم انهم تيبغيو الريزولتا، الوغ جو ترافاي دو فاسون autonome, tu es conditionné par le résultat.
هذا الاول. كاين الناس اللي تيخدموا اوتونوم ولكن تيخدموا بواحد الكونطراس كون ابل كونطرا اكسكلوزيف. باغ اكزومبل عنده كونطرا اكسكلوزيف دو ديستريبيسيون، تمشي عند واحد الشركه كتصنع شي ماده تنقول لها انا بغيتك فاس تعطيني كونطرا اكسكلوزيف بوحدي اللي غادي نخدم ديك الماده ديالك، ما بغيتش حتى شي حد يخدم معايا، كندير معاك كونطرا انني اللي غادي ندير لا ديستريبيسيون ديال طون برودوي. تري بيان، كاين واحد لا فاصون اخرى ديال بنادم تيخدم اوتونوم هو سكون ابل لو ماركتينغ ريلاسيونيل، هو انك توي بيي ا لا كوميسيون، ا لا فونت ا لا كوميسيون ا لا كونسوماسيون، يعني عندك اون كوميسيون على ديك الخدمه اللي غادي ديرها. الوغ كيلكو سوا الوجهه ديالك، يا اما ان ترافايور اوتونوم، يا اما ان انتربرونور، يا اما بيزنس مان، يا اما ان امبلوي، راه كلشي تيقلب على ياش على يكون عنده واحد المدخول، يكون عنده واحد ستاتوي، يكون عنده واحد البروفي في لا فيناليتي هي انه يكون رابح. هضرت على بيزنس مان وهضرت على اونتربرونور قبل ما نتعمقوا في الحوايج ديال كل حاجه. كوم جيتي راني جو فوز انفيت ا سويفر لي فيديو اللي غيكونوا، لان سي ان شومينمون اللي يكون ديال هاد لا فيديو. واخا هضرت على انني على بيزنس مان و انتربرونور، بزاف الناس تدخل واش كيدير تقول لك جو سي بيزنس مان، جو سي ان كوميرسان، جو سي انتربرونور، جو سي اوم دافير. فينالمون ما عارفش راسو بان راه سي دي ستاتيو ديفيرون، راك سي توي بيزنس مان راك سي ديفيرون على ان انتربرونور. علاش ديما تنقول لكم لا ديفيز ديالي في هاد الشروحات ديالي هي لا سامبليسيتي، كو سا سوا سامبل كلير ابوردابل بور تو موند. جو شيرش با ا كومبليكي لا في، ديجا لا في اونتر بارونتيزي كومبليكي. داك حنا غادي نشوفو شي انسان باش ندوز دابا غير الفرق ما بين ان بيزنس مان و ان انتربرونور، ندوها عاديه بلديه. مشيت اسيدي لاكلي بغيت نشري تفاح، داي معايا في لساتي، مشيت عندي شي محل، مشيت نشري التفاح، شريت الكوبا التفاح، شريت الكوبا مثلا بمية درهم، الله يلعن العافية بشحال، أنا تنقول لك، شريت الكوبا بمية درهم، جبتها للمحل، حطيتها، بعت الكوبا مية وخمسين درهم، إذا شنو هي؟ لا مارج بينيفيسيار ديالي، الربح ديالي اللي عندي هو ديك الخمسين درهم. سي فغي غندخلو في الديتاي، كاين لي شارج، كاين هذا كاين هذا، باش عاد تبقى ديك لا فغي مارج بينيفيسيار، ولكن حنا غنفسروها هذاك بوحدها ملي غندخلو التجارة وغندقو فيها، غندقدو فيديو سوغ سا. دابا لو كونسيبت اللي بغينا نعرفوه الفرق ما بين المقاول وان بيزنس مان. ان بيزنس مان هو الانسان اللي قلت لكم مشى لاكري شرا تفاح، جابو المحل باعو تفاح، شراه مكور باعو مكور، يعني ما غيرش الشكل ديالو بتاتا، مشى قاصد الربح بيغ اي سامبل. الوغ كون تو اشيت ان برودوي tu ne changes rien في لو برودوي، tu ne fais aucune transformation في لو برودوي، tu es un businessman، tu es un commerçant، انت راك بيع شغال، بيع اش ما بغيتي، لكن ملي كتاخد لارتيكل هكاك وتتنوض تبيعو راك ان businessman. دابا ناخدو الوجهة الأخرى، ان entrepreneur، خلينا في التفاح، مشى راجل آخر ان لاكري باش يشري التفاح، شرا الكوبا ديال التفاح ولكن ما باعوش التفاح، عصرو خرج منو جو، داو يتخمر وخرج منو خل، طحنو زاد معاه دوت برودوي وداو بلو لي تخوك كوزميتيك كريمات الى اخره. صافي، اذا ملي كتاخد واحد المنتوج وكتغيرو اي تو ترانسفورم ديك المنتوج، tu fais une transformation de منتوج pour avoir un autre produit، راك tu es un entrepreneur. هادي لا ديفيرونس، هما بجوج بيهم كيقلبوا على البروفي ولكن طريقة مختلفة. البيزنس مان فينالمون راه ماشي في الطريق ديال لونتربرونور، حيت لونتربرونور كونت إلا بخي ديك لو برودوي إلا ترانسفورمي إي بدا كيبيع باغ إكزومبل ديك القراعيد الخل ديال التفاح، انا كيمكن لي نكون انا بيزنس مان، داك الطريق اللي تخاصها انا كنكملها كنمشي فيها، كنشري من عنده ديك السلعه وكنبيعها كما هي، اي جو سوي بيزنس مان. بريف كون جاشيت لو برودوي ا ليتا ناتورال ديالو كنبيعو تيل كيلي، جو سوي ان بيزنس مان. كون لو برودوي سوبي اون ترانسفورماسيون، جو سوي
un entrepreneur. C'est la grande en fait la grande différence entre les deux. خصك تعرفي ان اليوم باش نقولوا خصك تكون امبلويي وتوشي انت سالير او فيكس لي شوز اون شانجي. فحال في لا في ديالنا كان شحال هادي لير اغريكال كانت فيها هي اللي مكتسحه العالم. من بعد دازت لير اندستريال مشينا لير ديال لي سيرفيس مشينا لير د لانفورماسيون. اذا هاد لير د لانفورماسيون لي سيرفيس هنا كتلقى لونتربرونيا هنا اللي كتلقى كاين ان شوم فيرتيل بور فير اون انتربريز. اذا عندك لو شوا يا تبقى فيكسي على ان سالير او تو سوبي تو اسوم لي بور اي لي كونت ديالو ou y a, tu voles de tes propres ailes ou tu fais une entreprise ou tu assumes les pour et les contre d'y aller. Alors le travailleur autonome, c'est l'informaticien, il y a des plateformes où il chante ou il s'attache à la société ou il crée la chose. Et après, il perçoit la commission d'y aller. Tu as où il y a le risque? Une fois que tu pars en vacances, personne ne peut travailler pour toi. Et où là tu tombes malade, ça fait l'activité dialecte, ça te coffre. C'est toi qui fais la chose. Tu ne peux pas avoir une entrée d'argent. Avec les cas des contrats exclusifs, le vendeur a contrat exclusif, il est à risque. Une fois la société d'être avec le contrat pendant un an durée déterminée, rendez que bien la gratuité est meilleure que chérie, la vraie tu vas avoir une tarte, mais comment tu as une tarte? Quand tu as un vendeur à l'heure, il va dire tu vas avoir d'autres conditions sur le contrat. Il est une fois que tu as avec le contrat, parti. Ça que tu vas avoir un creux, un temps. كتقلب لكن في الماركتينغ ريلاسيونيل جو ديبون دون سوسيتي باش انا نبيع لها وندير كوميسيون وندير تا هو ايلي غراف ان فريك لا سوسيتي مير الفيرم صافي الله يعاون العونه حتى انا صدقت في البال. اذا لو هي موان دو ريسك انك تو فا ايت رونفوي بار كيلكا ولا تو فا ايت بلوكي باسكو تو اي سول ا لو فير سي ايت اونتربرينور. Mais quand on dit entrepreneur, il y a la différence entre entrepreneur et un chef d'entreprise. Finalement, un chef d'entreprise, c'est qui? C'est pas où l'entrepreneur. Et quand je dis toujours un entrepreneur, la société lui appartient. Elle est où? Elle est où? Mais un chef d'entreprise, il n'est qu'un salarié. Il est conditionné à chercher des résultats, t'aider les missions, t'aider les stratégies, t'aider le management, t'aider le marketing, t'aider en relation avec les paix, en finance et tout. Bien sûr, c'est pas lui qui fait le tout. Il chapeaute les services, c'est le principe de l'organigramme, les rois, il est censé gérer où y a-t-il le résultat finalement, le même l'entrepreneur, mol chaleka, il que le terroir, il colle, il crée, voyez-vous, l'honnête. Et ce que ça, une chose mouhime, هو انك باش تكون ان اونتربرونور راك tu ne peux pas travailler tout seul, tu ne peux pas faire toutes les activités tout seul, tu dois délégué. Si tu es fatigué d'avoir peu de revenus, عندك واحد المدخول صغير ولا لك انت عييتي من ديك لو سالير اللي ما كتقدرش تسدد به الحاجات ديالك ولا على الاقل tu veux développer un potentiel à l'intérieur de toi, هو انك tu veux devenir entrepreneur. Allez-y, c'est la voie, elle est ouverte pour toi. Au lieu que tu passes ton temps les réseaux sociaux en train de suivre la vie des autres, les photos des autres qu'ils ont fait, leur mariage, leur divorce, des petits détails, des trucs fake. Alors que tu peux investir avec le temps, frasque, ou tu peux faire une entreprise et tu peux être entrepreneur. C'est pas facile. Ta activité n'est pas facile. Ce que tu dois faire, des sacrifices. Rien n'est facile. Ce que tu as qu'il y a le chiffre, il est possible pour un entrepreneur qui va commencer. Chiffre, c'est quoi? Ou c'est ou qu'on affronte les ou le chiffre 1. Il lui faut un employé, il lui faut un gros client, il lui faut un marché, il lui faut un fournisseur, il lui faut une idée, il lui faut un emplacement 1. Le grand problème, s'il a avec le chiffre finalement 1,
Il a par exemple, il a un gros client. Il a pas dit que le gros client machin, s'il dépend toujours le 1, il va faire faillite. C'est vrai, il a peur du chiffre 1, mais il doit se développer. D'autres vidéos, la vidéo qui suit. Il a le chiffre 1, il a le chiffre plusieurs. La plupart des entrepreneurs, une fois ils font l'argent, la première rentrée d'argent, ce qu'ils font quoi? Ils font bouffer leur argent. Tiens, je vais vous dire le flou. D'accord? الشركه دخلت واحد ربح كبير تيخص يمشي نبان على الناس بانني شريت الطوموبيله المخيره تمشي للباس تمشي ندير المدامه بزبني لا ريستورا نخلص سبب ديال الفلوس فينالمون جي با ريان جي ما مثلا ايبارني حتى شي حاجه باغ اكزومبل الا جي خص عندك لا كولتور دانجيكسيون الا كنتي باغ اكزومبل شريت اليوم جو نسي با دخلت واحد الالف درهم ديك الف درهم تانجكتيها باش نعاود نصوب سلعه اخرى باش عاوتاني من ديك منتوج اخر نعاود نكبر كانت 200 نولي في 400 نولي في 600 نولي في 800 حتى نكبر هذيك الشركه ديالي وديك الساعه راه ناكل فيها ملي كنت في لو ديبي بديت في الاول بانني خصني نتبرع انا ونبدل شي حوايج فيا باش نبان بانني جو سوي ديفوني اونتربرونور يعني ماشي لا فايت بور اس ام سي فري خصك تبدل شي حوايج فيك اوتون كونتربرونور وي مي غنهضروا عليها خصك تبدل في شي حاجه في العقليه تكون عندك لا فورماسيون كونتيني شي حوايج اللي انت ما عارفهاش كتعرفها كتبقى دائما كتعلم وكتزيد تعلم حوايج انت ما عارفهمش.